هذا حديث مفزع، حديث مروي في الصحيح الترمذي وفي غيره. أن ربنا سبحانه عندما يكون يوم القيامة ينزل ليقضي بين العباد وكل أمة جاثية باركة على ركبها، الجثو. فأول من يدعو بهم ربنا سبحانه هؤلاء الثلاثة: رجل تعلم العلم وعلم العلم وقرأ القرآن وأقرأ القرآن. من خير هذا في عرف الناس؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هذا تعلم القرآن وعلمه. رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبر أن أهل السماوات والأراضين حتى النملة في جحرها، حتى الحوت في البحر، يصلون على معلم الناس الخير. هذا تعلم الخير وعلمه للناس. هذا شغلوا دنياهم بهذا. فيدعوه الله: ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي؟ فيقول له: نعم. فيقول: ماذا عملت فيما علمت هذا فما عملت فيه؟ يقول له: أي ربي، تعلمت العلم فيك وعلمته فيك، وقرأت القرآن وقرأته فيك. ألم يكن يعلم العلم ألم يكن يتعلم العلم؟ كل الناس رأوا ممكن تدير الماكلة في الشكارة وتصيفطوا للجامع، وكان يمشي ويقرأ، ومن بعد قرأ، ومن بعد ولا الشيخ ولا الأستاذ ولا الدكتور ولا العالم ولا تيقري الناس ولا تيقري ولا واحد القرآن تيقرأ في التراويح وتيصلي بالناس وتيقري وتيحفظ الطلبة. هذا الشيء الناس شاهد عليه بعيونك كنت تشوفه. فيقول: تعلمت العلم فيك وعلمته فيك وقرأت القرآن فيك. فيقول الله له: كذبت. وتقول له الملائكة: كذبت. فاش كذبت؟ ما موضوع الكذب؟ ألم يكن يتعلم العلم ويعلمه؟ بلى. ألم يكن يتعلم القرآن ويعلمه؟ بلى. فكيف يقال له كذبت؟ موضوع التكذيب هو عندما يقول فيك. لو قال تعلمت العلم وعلمته لم يقل له كذبت، لكنه قال فيك، تعلمت العلم فيك، يعني لأجلك، لوجهك، خالصا لك، ليقربني منك. وعلمته فيك وأقرأت القرآن فيك. هنا يقول: لأجل هذا يقول ربنا سبحانه له: كذبت. وتقول الملائكة له: كذبت. ويقول الرب سبحانه: ولكن تعلمت العلم وعلمت ليقال فلان، ليقال هو عالم، وأقرأت القرآن ليقال إن فلان قارئ. واحد طالب تبارك الله، واحد إمام كيفاش تقرأ، شحال تعمر. هذه هي النغمة اللي بغاه هو في ودنه، ليقال فلان قارئ. وقد قيل ذاك الذي كنت تريده وتطلبه بقراءتك وتعليمك قد فعل. ثم يؤمر به فيسحب على وجهه حتى يلقى في النار. شو التصويرة؟ هذا التصوير يسحب على وجهه، ليسحب على وجهه من أي موضع يجر في جسمه، ليسحب على وجهه، كانوا يجر من رجليه لأنه يسحب على وجهه حتى يطرح في النار. ثم يدعى بهذا الثاني الذي قتل في سبيل الله، مقرر في عقائد المسلمين جميعا في شرق الأرض وغربها أن الشهيد الذي يستشهد في سبيل الله يدخل الجنة، وأنه هذا معروف عند الناس. ماذا فعلت؟ فيما قتلت؟ في أي شيء قتلت؟ فيقول: أمرت بالجهاد في سبيلك فقتلت. أنت أمرت وأنا استجبت لأمرك وقاتلت في سبيلك حتى قتلت. فيقول الله له: كذبت. وتقول الملائكة له: كذبت. ويقول ربنا سبحانه له: بل قاتلت ليقال هو جريء. وقد قيل ذلك، قيل فلان جريء شجاع. ثم يؤمر به فيسحب على وجهه حتى يلقى في النار. ثم يدعى بالثالث الغني الذي أتاه الله من كل أصناف المال. فيقول ربنا سبحانه: ألم أوسع عليك حتى لم أدعك تحتاج إلى أحد؟ فيقول: بلى يا ربي تيقررهم كاملين. ألم أفعل بك كذا؟ بلى يا ربي. فماذا فعلت؟ ماذا عملت فيما آتيتك؟ فيقول له هذاك: يا ربي كنت أصل الرحم وأتصدق
وما تركت من سبيل تحب أن ينفق لها فيك إلا أنفقت. تحب أن ينفق على الأرامل، على الأيتام، على المساكين، على طلبة العلم، على بناء المساجد، على حفر الآبار، على كل سبيل تحب أن ينفق فيه أنفقت لك فيه. هو كان يفعل، لكن كما قلت لكم موضوع التكذيب هو قوله فيك. كنت تفعل الناس كلها تشهد أنك كنت تفعل، لكن واش كنت تفعل فيك؟ هذا هو القضية. هذا هو مبنى كل شيء، هو كلمة فيك، هي فيك. لأنه هو أراد أن إذا كان منك عمل أن يكون فيه، فيقول الله له كذبت، وتقول الملائكة له كذبت، ولكن فعلت ليقال هو جواد وقد قيل ذاك، ثم يؤمر به فيسحب على وجهه حتى يلقى في النار. أبو هريرة راوي الحديث يقول بعد ذلك: ثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ركبتي وقال له: يا أبا هريرة، هؤلاء الثلاثة أول خلق الله تسعر بهم النار يوم القيامة. تسعر بهم النار، يشتد بهم ضرامها، يعني هم تيكونوا بحال اللقيد ديال ديك النار لتتسعر، ليشتد وقودها. تسعر بهم النار يوم القيامة. أبو هريرة يحدث بهذا الحديث واحدا يقال له شفي الأصبحي. هذا شفي الأصبحي بعد دهر ذهب إلى الشام، فدخل على معاوية رضي الله عنه لما كان معاوية خليفة، فحدثه هذا الحديث. فلما انتهى من الحديث قال معاوية رضي الله عنه: هؤلاء فعل بهم هذا، فكيف بمن بقي من الناس؟ إذا كان هذا حال العالم القارئ القرآن والمقتول في سبيل الله والجواد الذي ينفق، هؤلاء ثلاثة صنع بهم هذا، فكيف بمن بقي من الناس؟ كيف يصنع بهم؟ ثم بكى رضي الله عنه، بكى بكاء شديدا جدا. فلما أفاق من بكائه قال: صدق الله ورسوله، من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها بعمل الآخرة، يريد الحياة الدنيا بالعمل الذي تراد به الآخرة، لا تراد به الدنيا. ويريد زينة الحياة الدنيا بعمل هو تراد به الآخرة. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها بأعمال الآخرة نوفي إليهم أعمالهم فيها، ما كانوا يطلبونه نعطيهم إياه في الدنيا وهم فيها لا يبخسون. وهم في الدنيا لا يبخسون ولا يظلمون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها في الدنيا وباطل ما كانوا يعملون، لأنهم كانوا يعملون في الدنيا. ماذا فقد هؤلاء الثلاثة؟ فقد الإخلاص. ربنا سبحانه لم يرد منا شيئا، لا يريد منا إلا أن نعبده مخلصين له الدين.